Istma azul issusmi da higi da gaddora dagdi un migir ghammas yal video dag fiat turart ونمغور أنا زور مقورن أنا مغورن الروايس أنا غارن الروايس إقلينو متان محمد الحسن أجاهد البنسير يات ترارتنس إميمن إزديجن غدان يشنان يحلان يفولكين لي غيساول في أشكو غكليس نيغ دغكلي بدات تينيغ هن البنسير وراه كيساول الرجال اللي ياسي تجرون دا اللي در اختو درتنس اختا تقاتين يساول كيس اللي غير يتاهل ماشي تمغارت لي زوار نهو تيسنات اللي دار سكران اللي غير يتاهل دغك اللي سيسيقل دغك اللي ساسنا نمدن دغك اللي سنا المهم هاتي إنات استغرست إيجانا إنتلن نغد إنات تواناكن دي مدياتن إنات الرمزية د المعنى إنتلن أستينا إيجاس تغوري أنا غيسم ربي رجانو يسم الغردينوي وكان يبدل كيس ولي تاوينين يواليو ندي جوار نغيكا دغيكا دولي نسخسرنين بنادم غير يسقيق الغماني دار ولي دار يسقيق المهم مكناش هتسفلدم تورار تا دي ميمن دار والبنسير ربي رجعلو يسعد الغراضين وين ربي رجعلو يسعد الغراضين وين نلقيش أنا قنيرة لهنا قسني اللي نزيد الأخير دين دا والديني ونسمع الخير في دين الوالدين المبنى الأولى سميتي هاتي النجين لابد ولا بد شي عيبين بودني لابد ولا بد شي في العيبين بودني تيجا ماكي منادم أنا سميتي يا وقني كان مدق فاكلين فلوس حبوكني السن فورا يسمد الغراد نسي عزوز كيتولد فورا يسمد الغراد نسي الأخبار دي القوتني عرفينو يالو قصيد يحرق الغيك عرفينو رد يالو قصيد يحرق في هوايش ومنيلي صوت نسي في هوايش ومنيلي تشكرون غارو من عيا نصلاحي خلصت غارو نديسا يسهر رجعت الغراضين وين الأخبار يسماري غيزيني بينا خشاور أغدل والديني بسم الله غاد نسخ ولا باب نسي بسم الله غاد نسخ يسعد ولا باب نسي يغرد فكاغ الفلوس هتزرط ما ضغطي فتاني بحصاد نشباب نزرمات نهلكن الخبر أصدي وين العيبين بوتني رئيس متينين مناير صغري قوري النور سوني دريكو ما والو على شرط نسي
الأخبار فكاغ البودين وي ولا القود أجدا ولا الجن القود أجدا نفكيت بريدانو السلك غيت قمي يفرح القلابين وي أثخت الناس راحي السوفاد كل شرد نسي دوك راد مقارني يمو غارضي فرح الأخرى غير مقارني قالت الوالدين رضان في الحب انتي اللي كان عيب جاني سهل صيب الرمي اللي حكي صورة في نياتي الهود العيب انسي إما الجنان كلمني تسعني قبلهم فل عيب النسي قاس السورة القفول نكشف العيب النس صباحي يغطر ريها صباحي غد نكره بس نتا قوات قامت الدار الأرض اللي قيسني تدخت نسيس الريح تيفون كين اللي قيسني وزون سي نغنيس ولا اللي تجيني الخير وزون ويساتني الطايغ إلى دي بعيني وانا وغني رانا يكرزيت في الكفر بينس بانسي خيرا فولكينيس خيرا كالي فولكينيس ترتايو بانس فودنسي قنايا سصبت العسقة وفرموس الداخل قاركي غسن دريكني هو زر غيكا أما كناد مملكة يسول في الزمان اللي غرات تيسكر زر من شكامون غير نيقرات يقرنا غير بعض المسائل وقت نشرحها لانت غير بعض المسائل يقراسن يقرن اشكو تمغارت لي زوار نفاضما تازيكيت وردس الطف ثروة تيبدر اسم قار ذراو يساطن الطاي غيلاد يزين يبين يعني تمغارت لي قران الطفديس ذروة يملاك يا تغاو كران تغاو سوين يقراسن تغين أداج مسفليد التنتياف اللي سنيغ هن أجا حود مغد البنسير تعمل ربي فلاس هاتي وريس وال وريس كلامار غارات أرتكاي يسوين كيم غوغايون سي زركرام زود تورقيتي إنات أوهو البنسير أماري أرتيسكار فتغوسيوين لياس إجران ارتيسكار فتو درتنس ارتيسكار فايلي يدر ارتيسكار فايلي يزرع ارتيسكار في كل لغة اللي يتجرون حتى يتبازرت ولا كله أفغان اللي يتجرون رفلاس يساول وكان كليس النيغ هاتي ولات تبدا التنيغ هن الروايس قيسن يلي قيس هن الروايس لان وران ورلان هن الروايس كان الأصناف هن الروايس كان لي كاتيجوري هن الروايس ورقين يان هن قديان دا نشكل لكم زندوكان ما يسمى زندوكان يختنيت الخضار زود يختنيت سلماد زود يختنيت واللي سكرنين المعلمين زود يختنيت العلماء زود يختنيت قديان دغا نشكلي وصوير لي لكم قديان تسقفلت لي لكم قديان ديك اللي سيسمو كل كنتا لي سنيغ هاتي قديان داخ حتى غو قدود إلا ما داري يومارك غير لي سنيغ إلا ما داري يومارك لوناس إلا ما داري يومارك ودارتي كيق والو وتبقيهم بي إلا
ما يهمها راسي كان لينس يسن غيان اللي يتيني سيدان حتى نتا إلا دارسها مكرسان حتى نتا يدرت ديمقراطيا حتى نتا يدرتن يلي ما داريكا أهل الزري الوقت إلا من يوغيك اللي سنا نتاني تغمناو هاتي منو تورا نتسولن لكم يا تنزي ربما هاتي زريخت هاتي زريخت هي الفيديو اللي والله هردا غير قلت وليت مسيسي تليني ما هالحاج القندرت خاصيت سلام هاتي بدر غير قدودان اللي سلام القندرت يبدر تحط الطيارة تسولك ملي غير نورسولا غيريا لحفتات غير غير قلت ما تدوك الفلن اللي غاسينا مناش كيانا دا سنو كان التنين هنا البنسيرة دي حمل الخاطر ما غايا مرقاد اللي دار سايني تاوين انت نيسكرانا ديسكسيتي تسلوم هاتي دي بدر داخل سلوم يبدر لا قود ديال اللي سنيف دغالي تاكزو غوار دايلي يجي تيري دغيك اللي يستفهم دغاي اللي يجي تمنيد دوكو ديان الا ما دارو كني غوري اللي سوقو مري الا ما داك وريه بي الا ما دوري تسنى ما كنس الا ما وري تسمى في شغل الا ما تتقوال نسيك اللي كايره انت وروك سنت ميغا انت وهو انت امال واللي كان انضم نغد ام ديازاش نكنضم شكون غير المتير غير قدام ديازاتي يا يزلي داغ انت انضم واللي سكار نتورارت وراس تيسكار غير تغيكان الجواري التيلي مخ اللي غير سكر تورارتا وخاصة بالخصوص زود الغزة زند لانوية اللي سكرنا زود غيا تيران لك توقرن وكنا ستنك هاتي يسجلت نتا هاكي إنا تحتا بيتي اللي غادي يدورو اللي غادي يبرم وسكواش اللي غادي يبرم وسكواش في ختان إنا تحتا بيتي إنا طلع يونس هكا إنا كيستوقرو لا نتا إنا تسيط تغرس نتا بقى خواتها مازالت نعمرتو كنغويتي براتينو يرقدنو لا التليفون أنا اللي كنبغي يدوقرن 3000 ريال سوليك دا غافو درتو في المساكين غاري خوريس نقول حانوتي نايا كيميكو غادي يقول يميك كبر مطمزين كسولي قمان إما هو الفرص يرجعنا كانوا يسندل توري تحت من التليف كي يانو ريسين الحصول ثانت لا طلي غينا داغو البنسيرة تفروخ ثمانية تراتر ولدي مادة تمون إنا زبيت تين تخطي أختنيت تمغار ثمانية ترات فوقي ورقع زنسي شوفتي يلا ما كان كريسفنا غتلعبن ولكن أريد تبدال غير يميك غير ميقرنن وانا غير اللي سنيغ هان ايتما الروايش لها غير الله يضرب لنا الروايش ولكن اسوير دوا ماكن ديم دياتن اللي فايشة ولا الخلقة يدرس مثلا يكتن اللي التنين اشكو داغور التيني اشكو غايد دوماري تنسابني البعض ميدن وريقي وينسن اللي ساتنين النار جونتي هذا البنسير يسكراس كله الاقتباس تقريبا الجولنس اللي صغير غيناو البنسيرة أبو توزلين مربى كرار نفلات نغي النور جيجي تاضوت ما فتمي قيرمتي أمي يوم المدى دانغ إلى سنف النغي إن طول المسير صغيرة ولكن ما نكستنا جنطي أبو توزلين مني دايت ما في الليليسي أبو توزلين مني دايت ما في الليليس نكي بعدا ورقيقي كراف ما قارنت إلا سنغوم المادي اسموني المطادوط إذن هاتي إلا غيداونو الاقتباس قوتن دارس ديازن ويمدياتن دا غير اللي كان اقتباس زندغيكا كانوا دخلوا السوق شويه تجمعت كنا صغار دوريتنا الزريغ دا الدورات ما يسيش ما الزريغ دا الدورات البيهتي تيقولوا كنا تينا نبني حياة وزناغ تا شكون ما ينا نبني حياة تبني حياة إلا داري لا دارت في قضاء تكسنات تنتات تجنات جوج بني حياة قضاء قدات ديك اللي ليش ني غادي شي زوار سكرت نتيجة تشجرني تيلي داها
ياتي الشركان غدي ستقات تجربة يتكمل نسيس ماشي غير البنسير تا يقدمنا اختلي المهدي دو البنسير تنبنيه وزناغ تلان تقيس منا والروايس مو يقازون دغيكا تنمرت ارتيكليتات من هايتما